السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله من مطبخ أم نسيبة نقدم لكم شوربة ولا كريمة كتجي رائعة ديال القرعة الحمراء، وبعد بعد الخضر غادا نضيفها معاها كتجي ممتازة. وإن شاء الله غادا نديرها إن شاء الله على شكل كريمة، يعني كتجي بحال الكريمة. هي بالنسبة هاد الشوربة أو الصوبة ولا الكريمة كتجي ممتازة. يعني هنا كيبقى على حسب الاختيار كل شخص. يعني بالنسبة للناطة، الا بغيتو تعوضوها بالفرماج، ولا بغيتو ما ديروهاش فيها ما ديروهاش، لان هي فيها البطاطا. يعني البطاطا يعني كتحتوي على النشا. يعني لما بغيناش نضيفوا ليها الفرماج ونبغيش نضيفوا ليها الناطه، يعني الناطه ديال الكريم فريش ديال الطياب، لما بغيناش نضيفوه ليها ما نضيفوش ليها، كنخليوها بحال هكاك لان فيها البطاطا. يعني هنا بالنسبه للكريم فريش انا غادا نضيفو يعني غير اضافه فقط. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه ديال اليوم ويعجبكم الفيديو ديال اليوم. ندوز ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. قلت لكم بالنسبه لهاد الكريمه ولا هاد الشوربه، هنا غادا ناخذ نص قرعه، ماشي تقريبا نص قرعه، غناخذ نحيد منها واحد الجزء. والجزء الاخر غادا نحتفظ به. هنايا غادا نحتاج نص بصله، وهنايا واحد 3 خيزوات، وهنايا 3 البورات البويرو، يعني البورو من الحجم الصغير هذاك الرقيق. وهنا 2 بطاطات جوج ديال الناطه، وعندي هنايا زيت الزيتون اللي طاهي، وعندي هنا شويه ديال الابزار والملح على حسب الذوق. بالنسبه لطريقه التحضير، انا غادا ناخذ هاد القرعه، يعني ما ناخذهاش كامله، غنحيد منها واحد الجزء، واللي ما تبقى غادا نقطعو، غادا نقشرو مزيان. يعني من قبل ما كنقطعها يعني كنكون غاسلاها، كنغسلها باش كنحيد ليها هاد القلب، ويعني كناخذ عير القلب ديالها لداخل. كنحيد منها ديك الزريعه، ونحيد منها دوك واحد شي خيوط كيكونوا فيها لداخل، حيت هاد القرعه ماشي بحال القرعات اللي كيتواجدوا يعني في المغرب. هاد القرعه يعني هنا كتكون هنا موجوده بزاف. كي قلت لكم يعني هنا، وهذه رائعه وحلوه كتجي ممتازه. يعني هنا دائما كناخذ هاد القرعه على هاد الشكل، ولا كانت الاخرى يعني العاديه كنشريها. اما بالنسبه لهذه يعني كناخذ وحده، كندير منها الصوبه وكندير منها الكسكسو، وكتبقى ليا يعني على حسب الاحجام. هنا الا بغيتي حجم الصغير، بغيتي متوسط، بغيتي الكبير، يعني كدوز لك تقريبا اسبوع، وكتبقى واحد المده وانتي محتفظه بها. الخاويه اللي كتكون هنا هذه كتكون فيها واحد شويه ديال الخيوطه، يعني كنحاول نحيدهم. يعني مني كنبغي نطحن هاد الصوبه خصها تجي على شكل كريمه. هذه يعني بلا ما نحتاجو نطحنوهم مع الكريمه، يعني بلاش. يعني كنحاولوا نحيدوهم هذوك الاضافيات كاملين اللي فيهم هذوك الخيوطه ودوك الشعر ديالها، كنحاولوا نحيدوهم. وانا غادا نحيد ليها القشره ان شاء الله، وغادا نقطعها قطع صغيره. وباش ندوزو المقادير الاخرى، يعني البطاطا وخيزو وهذاك، باش غادي نشحروهم وندوزو لطريقه باش نكملوا ان شاء الله طريقه التحضير ديال اليوم. من بعد ما غادا نقطعها قطع صغيره كي قلت لكم، نقطع خيزون، نقطع البصله، غنقطع البويرو. وهنايا غادا ناخذ البويرو هو الاول، وغادا نشحرو مع شويه ديال الزيت، قطيره ديال الزيت، ومع البصله هما الاولين. وغادا نضيف لهم خيزو، يعني غادا نضيفوا لهم باش كيتشحر معاهم، باش هاد السوبه ما كتطلبش 10 دقائق كتكون واجده. لان علاش كنضيف خيزو، كان شويه كنشحرو معاهم في الاول، باش الا ضفت البطاطا
وضفت القرعه باش هذاك خيزو كيطيب دغيا. حيت ملي كنشحرو واحد شويه دغيا كيطيب. كي كتشوفوا هنايا الطريقه ديال التحضير واضحه وباينه. هي يعني سهله، اسهل ما يكون. هما هاد الشربات وهاد الكريمات كيكونوا اسهل ما يكون، يعني في الطياب كيكونوا ساهلين. الناس اللي ما كيبغيوش القرعه، بزاف الوليدات ما كيبغوش القرعه، يعني بالنسبه لهاد الكريمه او لهاد الشوربه كتجي رائعه. خصوصا الا درتو مع واحد الفرماج كي قلت لكم، ولا شويه الفرماج حكيتوه، ولا داك الفرماج ديال الغبره حتى هو كيجي رائع. الا درتوه من الفوق كيجي ممتاز. يعني غير بالنسبه لهاد الفرماج وهاد القشده غير كنزيدوهم، لا كتعطيه واحد الذوق. اما هي بالنسبه فيها البطاطا وداك الشيء يعني لا داعي يعني نضيفوا لهم، ولكن كي قلت لكم غير اضافيات. خليهم واحد المده يتشحروا تقريبا شي 5 دقائق، كتشحروا مزيان. وهنايا بالنسبه للبصله والبويرو هنا كنبقاو هنا على التحريك، وتكون على نار مهيله باش البويرو والبصله ما يتغيرش لهم اللون ديالهم وما يتحرقوش. هنا كنحاولوا نشحروهم مزيان كي قلت لكم باش خيزو. مني كنرمي البطاطا ونرمي القرعه كيكون كيطيب دغيا مع، حيت كنسبقوا باش كنشحروه. يعني مني كنضيفوا البطاطا والقرعه دغيا كيطيب معاهم نيشان، باش ما يبقاش هما كيطيبوا وهو كيبقى خضر. قبل ما خليته كيتشحن انا غادا كنحاول باش كيطيب الماء، يعني درت الماء جانبا باش كيطيب. انا غنخليه باش قبل ما نروي انا غادا نرمي البطاطا، وغادا نرمي القرعه الحمراء، ومن بعد غادا نرويهم. بالنسبه لهنايا الروا يعني المرق، انا غادا ان شاء الله غادا نوريكم شحال كندير ديال المرق، باش ما كنضيفش الماء. يعني كنزيد نضيفه كيجي نيشان باش مني كنطحنها، يعني بلا ما كنحتاج نضيف الماء. وحيت الا ضفتي ليها الماء من بعد كتجي شويه جاريه. هنا غادا نوريكم النتيجه ان شاء الله، وتبعوا معايا ان شاء الله الفيديو حتى ان شاء الله نكملوا طريقه التحضير. نرمي البطاطا. وبالنسبه للقرعه انا كان عندي تليفون كان عندي عمر وما كانش كيصور مزيان، عندي عامر. وعاد هنا يعني اضطريت انني نستعمل كاميرا اخرى، يعني باش كنحاول ما نضيعش هاد الفيديو. يعني حاولت هنا بالنسبه للقرعه راه ما تصوراتش، يعني دفت غير بطاطا وين كيسحب ليا كيصور، ولكن هو راه واقف. وهنايا ان شاء الله باش غادي ندوز نوريكم شحال كان ندير لها ديال الماء. وهنا الماء كنكون كي قلت لكم كنكون طيبته من قبل. هنا فين قلت لكم ما تصورش يعني القرعه فين كيف ضفتها، وما تصورش الماء شحال ضفت ديال الكميه. وهنايا كي كتشوفوا هذا هو القدر اللي كنضيفو ديال الماء. كيفوت واحد شي شويه الخضره باش مني كطيب وكنطحنوها كتجي نيشان.
يعني كي قلت لكم بلا ما كنحتاجو كل دقيقه اولا مني يعني مع القرعه والبطاطا دغيا كيشربوا الماء بلا ما كنحتاجو نضيفوا الماء مره اولا نديروها جاريه، يعني كنضيفوا الماء اكثر من القياس. انا كنضيفوها بحال هذا الشكل، يعني واحد شي شويه ما قل واحد شي شويه ما كاملاش 5 سنتيمتر باش كيفوت القرعه، يعني كنديروها نيشان باش كتجينا الكريمه على شكل الصوبه على شكل كريمه، باش ما تجيش جاري وما تجيش ما تجيش خاطره بزاف. بعد ما طابت يعني طابت لينا الخضره كامله كي كتشوفوا، يعني كتجي نيشان، كتجي على هذا الشكل، كتجي كيطيب خيزو طيب البطاطا والقرعه كيطيبوا نيشان. اما بالنسبه للبويرو والبصله راهم مشحرين، يعني كيكونوا كيطيبوا هذوك عير في تشحار يعني كيكونوا طيبين. انا كنهضر لكم على خيزو باش ما يجيش شويه في النسمه ديال الخضوريه مع البطاطا ومع القرعه. هنا كيف شفتوا انا ضفت واحد شويه ديال الناطا، يعني ما ضفتش بزاف، عير باش تعطيها واحد النسمه. هنا غادا نطحن وهنا نطحنها من الاحسن تكون سخونه باش البطاطا الى بردات والقرعه كيكونوا شويه صعاب في من يكونوا نطحنهم كيجيو شويه صعاب. كي كتشوفوا هنا كنطحنهم، يعني انا مني كنطحنهم بلا ما كنحتاج نرجعهم البوطه، يعني بلا ما نحتاج نرجعهم على النار. انا كنحاول كيفاش نحرك بحال هكا باش كيكون باش كاع جميع هذاك الخضره البطاطا وخيزو داكشي كيكونوا يطحنوا مزيان. هنا كي كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. نوريكم الطريقه النهائيه ان شاء الله. هنا كيف كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كتجي ما ثقيله ما خفيفه. هنا درتها فيها جوز ليف، وانه لو بغيتو يعني كتزين وفي المنظر يعني كديروها في هذا الطبسي اللي كيكونوا عندهم غارقين شي شويه. هنا كي كتشوفوا كتجي على هذا الشكل كتجي رائعه، حتى في المنظر كتجي ممتازه وفي نفس الوقت صحيه. وبالنسبه لهاد القرعه راه من الاساسيات، يعني من المواد الغذائيه اللي ممكن اننا ناكلوها، ولكن حنا كنستغناو عليها بزاف. يعني حنا كنحاولوا كناكلوها عير في كسكسو ومن غيره، يعني ما كان بزاف الناس ما عندهمش فكره انهم يديروا لها بحال على هذا الشكل. وكي قلت لكم هنايا بالنسبه لهاد القشده الطريه يعني كتبقى هنا كاختياريه، لما بغيتيش تضيفيها وما تضيفيهاش، ولا طحنتو مع الفرماج ما تضيفوش لها قشده طريه، يعني كتحاولوا تضيفوا واحد الحاجه من هاد من اما قشده واما الفرماج. كي كتشوفوا هنايا درت لها واحد شويه الخبز، يعني حاولت كيفاش نتوسطاديه نديرو اما في المقله ولا في هذيك التوستادوره. يعني حاولت كيفاش كيجي على هذا الشكل بهذا المنظر، وكيجي رائع. الا بغيتو ديروا في واحد الطبيسيل خاص على جنب ضيفوه. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الكريمه. اتمنى ان شاء الله تعجبكم وتعجبكم الوصفه ديال اليوم. وهذا هو شكل نهائي كي قلت لكم ديال هاد الكريمه، كتجي رائعه. وبالنسبه لهاد الخبز كيبقى اختياري،
الا بغيتو تعوضوها يعني باشياء اخرى عوضوها، بهذاك الفرماج المحكوك عوضوها. يعني هنا كيبقى اختياري لكل شخص. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الفيديو ديال اليوم، تعجبكم الوصفه ديال اليوم، والى وصفه اخرى بمقادير مختلفه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وبصحتكم وراحتكم.